أهلا بيكم. في فيديو سابق كنا عرفنا إزاي نعمل تحميل وتسطيب للفيجوال ستوديو 2022 على جهاز الكمبيوتر، وكمان عرفنا إزاي نعمل كرييت من نيو بروجكت على فيجوال ستوديو 2022. لو ما كنت شفت الفيديو ده هتلاقي الرابط الخاص بيه في وصف الفيديو، وهتظهر بطاقة خاصة بالموضوع. النهاردة هنعمل أهم خطوة، وهي كيفية تفعيل فيجوال ستوديو 2022 من خلال خطوات سهلة جدا. أول حاجة هتعملها إن أنت هتكريت المشروع، وهتفتح المشروع زي ما احنا عاملين كده، وهتضغط على قائمة هيلب. هيظهر قدامك حاجة اسمها ريجستر فيجوال ستوديو، هتضغط عليها. بعد كده هتظهر شاشة مكتوب عليها Sign in to Visual Studio. مش لازم تعمل Sign in، لكن المهم إن أنت هتلاقي حاجة اسمها Unlock with a Product Key، هتضغط عليها. هيطلع لك شاشة مكتوب عليها Enter a Product Key. هتكتب الرقم أو Product Key اللي ظاهر قدامك. بعد ما بتكتب الرقم هتضغط على Apply، وهتضغط على Yes. هتلاحظ هنا إنه اتكتب License Product Key Applied. لو عايز تتأكد هتعمل Close، وهتضغط على Help تاني، وهتضغط على Register Visual Studio. هتلاقي إن License Product Key Apply. وبكده نكون عملنا تفعيل للفيجوال ستوديو 2022 بخطوات بسيطة وسهلة. أتمنى الفيديو يكون أفادكم، وإلى اللقاء في الفيديوهات القادمة إن شاء الله.